أهلا بكم مشاهدينا الكرام إلى عدد جديد من برنامج صوت البلاد. أشارت إحصائيات حديثة إلى ما لا يقل عن 11 مليون عانس في الجزائر، مع كل ما يؤشر عليه المعطى من خطورة بقاء هذا العدد الضخم خارج منظومة الزواج. ما هي أسباب العنوسة في الجزائر وما انعكاساتها، وما هي الحلول المناسبة للقضاء على غول العنوسة؟ تابعوا معنا. أسباب الأنوثة هما يشرطوا كتير. البنت في العودة اللي تحوس على السعادة، تحوس على الطوموبيل، لابارتمون، تسكن وحدها، الذهب، 40 مليون 50 مليون تدفع لها، الصالة، هذا كتير. لو كان تشوف غير السعادة ديالها راهي تنجح. يقعدوا بلا درية أولا، والمستقبل تاعهم ضايع. C'est un avenir perdu d'être mère, rester célibataire, jeune fille célibataire, sans enfants, sans rien. Et tout ça, c'est parce que leurs conditions sont trop exigeantes. إحصائيات أشارت إلى وجود 11 مليون عانس في الجزائر. في رأيك شنو هي أسباب العنوسة في الجزائر، وشنو انعكاساتها على المجتمع، وما هي الحلول؟ والله هي أول من الأمر احنا الجزائر كانت في حرب التحرير، كاين مليون شهيد، يعني أغلبيتهم رجال. هذه أولا، مات 1.5 مليون، نسب الرجال ماتوا بزاف أكثر من النساء. الثانية العنصرية السوداء، قتلت الرجال بزاف، حوالي 200 ألف على الأقل اللي ماتت. وثانيا التغيير الاقتصادي، وتغيير واش اسمه الجو. عندو الناس يحبوا يخرجوا، يحبوا يخدموا، يحبوا يعني هذا شيء تطور يعني. والرجال ولاو عندهم هادشي يتزوجوا كيما بكري، 20 ans 21 ans 25 ans، يحب حتى يدير الدار ويوجد روحه. كي يجي يخطب يقول له عندك سكنه، ما عندكش سكنه، عندك لازم تشري لها كذا، لازم كذا. من جانب كلش الخدمه، من جانب الشوماج، من جانب كان اللي هي ما يقبلش، ما تقبلش واحد ما تديش خدام، لازم يكون خدام. وهذا الراجل هذا كيفاه ما يخدمش، كيف يعيش ولادو هذا؟ ما يجيبش يعيشهم، ما يجيبش، امبوسيبل. يدوا ولادهم الله كريش، ما عندهمش الحنانه تاع البابات واليمات، ما عندهمش. وكل يلبس بهم، علاه كل يلبس بهم. كان نقولوا بالك ماشي يلبس بهم، بالك كل يلبس بهم بيان سور تولي كاين العنوسه. ونقول لك وين مالور كان الماجورتي على الضيق على الخدمه. دوك الخدمه ما كاينش. اسكو 800 تعيش دراري؟ ما تعيشهمش. صح ولا لا؟ ايوا المهم ان شاء الله ربي واش نتمناو لهم الخير وخلاص. شنو هي الأسباب اللي تخلي المرأة ما تتزوجش؟ خلات المرأة ما تزوجش خاطش ما كاش سكنها، ما كاش الخدمة، ما كاش اللي جا مساكن معاهم. قلت لك أنا 20 سنة ما عنديش الدار. أنا متمدة في ديار الناس، أنا كارية. اللي قعدوا خاطش قلت يعني قلتها لك ما كاش الدار، ما كاش خدمة. يعني كي ما كاش الخدمة والدار ما يتزوجوش. كيفاش يتزوجوا؟ وين يديها؟ كيفاش يوكلها؟ ما كاش. في رأيك وشنو هي الحلول؟ لي سوليسيون واش لازم؟ إن شاء الله ان شاء الله. كيفاش نقول لك انا قباليه ما نهضرش. ان شاء الله هذه يقول هذه يبدل الحال، تبدل ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. واش نقول انا على الظاهره تاع العنوسه في الجزائر؟ راهي زادت كيما نقولوا ماهيش 11 مليون، راهي واحد 14 ولا 16 مليون. واش نشوف انا الظاهره هذيك كيما نقولوا البنات يشرطوا بزاف. بكري كانوا بكري والدينا يشرطوا لهنا، مي دوكا لا تقول لك لازم تسكن وحدها، لازم يكون عندها طوموبيل، لازم تكون تخدم، لازم دير بزاف عفايس. بعض البنات الله يبارك متربيات عاقلات لازمات مازال ما تزوجوش، بالك مازال ما ديموندوهمش، بالك مازال ما راحوش ليهم، بالك كاين بعض الرجال ما راهمش واجدين الزواج، بالك هادو النساء ماهوش في راسهم الزواج. كاين بعض النساء، انا نعرف بعض النساء، انا عندي خالتي في عمرها 45 سنه ماهيش مزوجه. شحال جاو ديموندوها وشحال جاو هضروا معاها، هي الله يبارك عاقله ملتزمه شابه، يعني الله يبارك. خالتي تكون في برتوته ما راحوش ليها 45 سنه ولا 46 سنه ما راهيش مزوجه. حقيقه هذا امر العنوسه ويشكل يعني مشكل كبير في الجزائر، وماشي غير في الجزائر، وكامل الدول العربيه.
بون من اهم الاسباب تاعو هي غلاء المهور اولا. يعني الشباب ما عادش في مقدوره باش يوفر السكن، يوفر المهر، يوفر مصاريف الزواج، يعني اللي اصبحت تشكل مشكل كبير. من السبب الثاني هو الدراسه، يعني الفتاه جينيرالمون تحب تكمل قرايتها وتاخذ وقت كبير، ومن بعد يطرح مشكل العمل اللي ما يكونش فيه تفاهم بين الشاب والفتاه. ثاني مشكل عدم توفر السكن، عدم توفر العمل للشباب. ثاني اهم يعني ربما الناس كل واحد وكيفاش يشوف هذا المشكل، مشكل تعدد الزوجات. لا بلوبار يديو نساء باش يخدموا عليهم وهما قاعدين في الدار، والمرأة تخدم والمرأة تربي والمرأة تقضي والمرأة تشري وهكذاك، ونهار يهضروا واش درتي وما درتي والو. هذه المرأة مش تتزوج باش ما تخدمش على الراجل. نو الكونترير يتعاونوا، يا با بروبليم، بصح باش لما راجل يرقد والمرأة تروح تخدم تربي وتقضي وتشري ونهار تهضر ما كيش مليحه. نورمالمون يتفاهموا يتعاونوا، معليش المراه تخدم تعاون راجلها ولا تعاون دراري، معليش با بروبليم، بصح باش المراه تخدم وتجري ومن بعد لا فا ما درتي والو ما خدمتي والو، خير تقعد عازبه. شوفي اختي ما نكذبش عليك، الاسباب راهي على كل حال راهي باينه، يشرطوا بزاف، بالك كاين عباد زواوله ما يقدروش، بالك السكنه، بالك مام انسان يقدر الظروف تاع انسان، فهمتي اختي العزيزه. ما نكذبش عليك، هي شويه الحاله تتزير شويه تنكمبر الحاله، الحاله عند ربي ان شاء الله، ربي يفتحها على كل مؤمن ان شاء الله. الطلاق، كثر الطلاق. يعني مطلق. ايه تقول لك مثلا انا نتزوج ومن بعد نطلق، يعني نعاني، نعود عندي اولاد ولا ايه ممكن ما تلقاش البنات. بنات عندهم كلش. يعني عاد تبني الاسره، تقول لك نبنيها انا نعود واعيه، نبنيهاش وانا صغيره، فهمتي؟ شغل صايد تبدا تكثر الشروط ولا تبدا تخمم في اشياء اخرى. ايه الاقتصاد، السكنه، مشاكل الاسره الجزائريه هذه كاع بصفه عامه كاينه. وشنو تشوفي هالحلول باش نبداو يتزوجوا البنات في سن مبكر؟ هذا ما نكذبش عليك، انا ماذا بيا الطفله تستصنع. Ils disent qu'il n'y a pas d'appartement, ils ne sont pas mariés, il y a beaucoup de jeunes qui ne sont pas mariés. La seule solution, c'est de regrouper l'argent qu'ils dépensent dans des choses inutiles, d'acheter eux-mêmes leurs meubles, ne pas dépenser dans la salle de fête, les bijoux, à manger. Parce que quoi que l'on fasse, il y a toujours des critiques. المرأة الآن أصبحت تتمم دراساتها العليا في الجامعات، ثم تزيد تدير التخصصات التي تزيد لها أكثر من سنوات، وكذلك ومن بعد كي تتخصص وتتخرج وكاع تمشي تاني تقول لك أنا أشتغل، ومن بعد كي تشتغل تاني الآخر تقول لك يعني اللي يجيها يعني تختار، ولأن معظم الرجالة يعني يجوا يعني طمعا في المرأة في عملها وفي مهنتها، وخاصة إذا كانت عندها سيارة ودار والآخر يقول لك أنا نزوجها باش تنعي لي المصاريف. وكذلك الأسباب الأخرى التي جعلت المرأة في العنوسة هذه والنسبة الكبيرة هي المشاكل العائلية. بكري كانت الأسرة كلها في أسرة كبيرة موحدة في حب وانسجام، الآن كل واحد يقول لك أنا يحب يتزوج يدير داره وحده، والآخر يقول لك ما نحبش العزوج، ما نحبش كذا، ما نحبش كذا. فنسى هما يخيروا، تقول نسكن وحدي، ما نسكنش مع يماك وباباك، وهذا يما وباباهم يربيهم. يا ولد جابهم من الطريق، كان اللي بابا يتزوجوا دوك ولاو الناس يخافوا، تقول غير زوج يقول لك ديري باباك يماك العجاز، علاه؟ كي جابوه كي كانت رفدات وتربي فيه وكذا مليح، غير يكبر تقول دير العجاز عليه، اسكو هذا بيان سور يكون عنوسه، وبكاش السكنه، بكري كانت دوك المراه ولات ما تعيش مع العجوزه ومع الشيخ، ما تعيش، بغيت تعيش وحدها. ايه ودوك امبوسيبل، ودوك الناس ولاو يحوسوا، كان لي ماجوريتي، كان اللي يبغي يدي وحده تخدم. كاين ظروف اجتماعيه، كاين ظروف الانسان ماهوش قادر يتزوج. حلول وشنو الحل لازم؟ واش الحل؟ لازم يديروا صندوق الوطني تاع الزواج، كما داروا الصندوق الوطني تاع السكن، لازم يديروا صندوق الوطني تاع الزواج باش كما نقولوا
كيما نقولوا لجان يقدروا يتزوجوا ان شاء الله باك. انا هذا واش نتمنى من الدوله الجزائريه دير صندوق وطني تاع الزواج. الانسان الجزائريات ما يحبوش تعدد الزوجات، كل واحده تقول لك انا. يعني انت هذا تعدد الزوجات تشوفه من بين الحلول للقضاء على العنوسه؟ والله ممكن واحده تدي تروح كوم دوزيام فام خير ما تقعد هكذاك، تريح عمرها هكاك تروح كوم دوزيام فام خير احسن. متزوج انت سيدي؟ انا متزوج ومتزوج وحده ثانيه عادي ما كانش عندها بروبليم الاولى؟ سي هاتي بروبليم والثانيه تقريبا تفرقت انا وياها ولربما نزيد ندي وحده ثالثه. ان شاء الله ربي يفتح عليهم على الشباب والشابات، والشباب ما همش يتزوجوا، الخدمه ما عندهمش باه يتزوجوا، اما للبنات كي ما يكونش الشاب عنده خدمه والسكنه ما كاش بس ما يتزوجوش. ان شاء الله ربي يفرج عليهم ان شاء الله بسكنه والشباب بخدمه، وربي يحفظهم ويحفظ بلادنا ان شاء الله. صحيتي. هي من الامر هذا عندك الحق. كاين بعض النساء يشرطوا الشرط تاعهم اكثر من 10 ملايين دينار جزائري، اكثر من 10 ملايين، هذا غير معقول. كاين موش قادين الشرط هذا، كاين اللي غالب عليه او خدام قيسو 2 ملايين و500 الشهر، كاين موش خدام كاع، كاين اللي عجبته مرا حاب يخطبها بصح ماهوش قادر الشرط تاعها، تقول له الشرط لازم 20 مليون ولا البارون. مكتوبها تاخر، كاين مكتوبات اخر، هي مكتوب الله عز وجل، ان الله يرزق من يشاء بغير حساب، هذا مكتوب الله عز وجل، وان شاء الله كل طفله ان شاء الله يتمناها في راسها تزوج ان شاء الله بها.